اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب، اللهم لك الحمد ولك الشكر. شوفوا اخوتي، سبحان الله، المنطقة اللي وقع فيها الزلزال، شوفوا الماء، سبحان الله، الناس كتعاني من الماء. والله الا ثمانية الدواوير كانوا كيعانيوا من الماء، وعلى ما سمعت كاينين شي دواوير اللي كانوا مضاربين على قبل الماء، والو كان الماء والو. شوفوا دابا النعم ديال الله سبحانه وتعالى، سبحان الله، لعل الخير يكمن في الشر. صندارتي صندارتي، الله يحفظك. لعل الخير يكمن في الشر. شوفوا سبحان الله العظيم، اللي كيخاف من الرزق ويخاف من وهز الهم الدنيا، انما يقول للشيء كن فيكون. وياك تهز الهم لشي حاجه، وياك وياك وياك، كل حل عنده، كل مشكل عنده حل باذن الله.